يا سامع لك الهام ترثى في معنى دي منه الخيار وحذيل وصيات الدنيا في تشواش وتقول هنيه. يا سامع لك الهام ترثى في معنى دي منه الخيار وحذيل وصيات الدنيا في تشواش وتقول هنيه. هذه قصه وزعكم وابوه وداهم رماهم في دار الخير خيرية. لما اللي حملت وصبرت البلاه 9 شهور عناية تسولها هي ما ترقد ما تنوم من يتحرك داه قطعت حتى القوت شفقة الولية. خافت على جنيها لا ينظر في حشاه من اللي هو ما حفيظة النية. عليها اشتد الوجاع من وقته وده وفرحت بالمز زيود بهذه الذرية. الدنيا في تشواش وتقول هنية. خير فلانة زاد ليها ولد مبهاه قالت ولدي يكبر ويخلف ليا. وعطيته البزول ورضعه بفاه والوام الحليب صافي في المنية. وسب عليه وضرب العود وسماه وقرأوا القرآن فرحوا بسمية. في حجرها مهداه وتتحمل لزقوه وركوب وتدواح ويرقد بغنية. إلى ضحك ليها كل الهم تنساه كان بكى تحزن جيها أذية. الدنيا في تشواش وتقول هنية. تفله يقعود ما تغفل ترعاه هو كي السلطان وهي الجارية. هي له عبدا واشد الخير ينساه وصى عليه الله وخير الأنبياء. كي يمرد يحبون للقاه يطماه دور غا ترضيه ما بغات مزية. يرمي في الخطوات هي جي من وراه والعثار تقول الراضي دي. دفدف وتلبس عمرها ما تخطاه هي عليها تحير غيقول ما بيا. الدنيا في تشواش وتقول هنية. أرى لي لب الله يخلف شقاه ذوقات والمرار هذه العارية. بعرق جبينه عيشه ودواه ولبس خيار الباس للقرنية. صرف عليه أموال وسهر وقراه بغاه يكون مسؤول يراعي الراعية. وتحلحل ولا فالقلب معتاه وغلظ وجنابه هذا الطاغية. عمر ما شاور حتى لب جفاه واصبح في التنكيد يدفع في الدية. قالت له ابيك ما نسكن معاه امك في الافراح تحشم بيا. الدنيا في تشوايش وتقول هنية. وتبعها فراي يشوف بليس عماه ذوك اللي ولدو مسوى وقية. وانهاك الاخلاذ ابو جوجوجاه وتبعنا جبلي اصطح في قهوية. اسمح في الوالدين منين غلوض بفاه ونهرهم بالفاض شينا وقوية. نوصيك يا مغرور هذا النهج اخطاه ذكر علقامة وسيد البارية. عاقل والدين يشهدوا فيه عظاه عاقل والدين كي الفسية. يا الحي القيوم جينا لك في جار فعها بالصخاط بشافع الأمية. واجعلنا من أمته رسول الله جلب الإسلام دين الشرعية. الدنيا في تشواش وتقول هنية. يا سامع الكلام ترفى في معناه دي منه الخيار وحظيله الدنيا في تشواش وتقول هنيه.